Chers économistes, salam alaikum, مرحبا بكم في la 300 économique. وفي هذه الحلقة إن شاء الله غادي تكون initiation, introduction générale على le contrôle de gestion. Donc le parcours universitaire qui حط لنا matière ديال le contrôle de gestion au niveau ديال semestre 6 يعني آخر semestre au niveau ديال الكورسوس ديال la licence. Ça marche. ولكن واش حنا عمرنا سولنا راسنا علاش لو كونترول جيستيون elle est placée en semestre 6 علاش ما داروش هنا au niveau ديال semestre 1 علاش كاع ما داروش au niveau ديال semestre 4 ولا حتى في semestre 5. La réponse est claire. ملي غادي تقراو معايا لا كونترول دو جيستيون ان شاء الله au niveau ديال هذا البلاي ليست غتعرفوا بلي الكونترول جيستيون et l'englobe la gestion générale de l'entreprise. Ça veut dire quoi? باللي كاع داكشي اللي دوزنا au niveau de la gestion d'entreprise telle que la comptabilité générale, la comptabilité analytique, la gestion financière et d'autres formes de comptabilité غادي يكونوا غير une partie من la gestion de l'entreprise. يعني qu'elle ne reflète pas en général l'activité réelle et l'activité du passé, mais وحده كتعطي يا اما l'activité du passé ce qui est déjà passé في واحد l'année comptable, donc on parle de la comptabilité générale, et l'autre elle joue sur ce qui existe en présent tel que la gestion financière, et une autre qui agit sur ce qu'on appelle la création de l'entreprise telle que la comptabilité de société et la comptabilité analytique اللي finalement اللي هي الخدمه ديالها كتجمع ما بين la comptabilité générale et les prévisions en futur. Donc le contrôle de gestion هو لا somme ديالهم كاملين يعني كياخذهم كلهم en considération باش يعطينا واحد الصورة تدقيقية وإجمالية على la gestion générale de l'entreprise telle que le contrôle gestion عنده واحد العلاقه كبيره مع les autres centres au niveau d'une entreprise. Ça veut dire quoi? باللي ملي كنهضر على un contrôleur de gestion عنده واحد العلاقه مع من؟ مع le service commercial، حيت من خلال le service commercial اللي كندوزو فيه les opérations du vente du produit ديالنا le contrôleur de gestion هو اللي كيحدد لنا الارباح ديالنا في هذوك المبيعات، يعني كيحدد لنا شحال هي لا كونتيتي اللي خصنا نبيعو باش نوصلوا لواحد الهدف لواحد الشيفر دافير. Et en général le contrôleur de gestion هو اللي كيقارن la fluctuation ديال les ventes d'une année à une autre ولا d'un mois à l'autre ولا مثلا par semaine يعني من سيمانه الاخرى باش حنا نعرفوا واش هذيك لونتربريز واش غاديه في واحد الطريق اللي هو مزيان ولا كاينه عندها ان ديفو يا اما au niveau de la production ولا au niveau de la gestion. Donc le contrôle de gestion c'est l'ensemble des données chiffrées destiné aux gestionnaires de l'entreprise. Ça marche. يعني مجموعة من المعلومات الرقمية اللي كتعطى لمسيري الشركات tels que le gestionnaire ولا les leaders ولا les managers باش هما من خلال هذوك الارقام الدلالية اللي غيتعطوهم غادي يعرفوا اشنا هي لا استراتيجي اللي خصهم ينهجوا. مثلا الى واحد الشركة عندها المبيعات كينخفضوا بواحد النسبة، دونك حنايا خصنا نعرفوا اشنا هو السبب ديال الانخفاض ديال هذوك المبيعات. واش البرودوي عندنا ne satisfait pas les besoins اللي كاينين sur le marché، واش كاينه une forte concurrence. دونك هادشي كاملو دون كوتي اللي هي شيفري كيحددوا لي لو كونترولور دو جيستيون، يعني هو اللي كيعطيني اون شيفر اي اون ديتاي اشنا هما الحوايج اللي خلاو ان مثلا المبيعات ديالي ينقصوا ولا يتزادوا. كاين ادوار اخرى للكونترول دو جيستيون من بيناتهم هي انها الجيستيون لي كو. Ça veut dire quoi؟ يعني كتشوف لي لا لوكاسيون دي ريسورس au niveau de l'entreprise، يعني كتفرق لي ريسورس ديالي au niveau ديال chaque charge. Ça veut dire quoi؟ كيف ما شفنا في لا كونتابيليتي اناليتيك on divise les charges selon la nature ديالهم، يعني وحتى لا ديريكسيون اللي بيمشيو ليها. يعني ملي تهضر على لي شارج دو بروفيزيونمون ماشي هما لي شارج دو برودكسيون، يعني كل وحده كتمشي لواحد السونتر ديفيرون. هاد الخدمه اون جينيرال هو اللي كيدير الكونترولور دو جيستيون. Ça veut dire quoi؟ باللي لو كونترولور دو جيستيون هو بار ديبار اللي كيحدد لي لي سيكسيون او نيفو دو لونتربريز اللي كاينين، يعني لي سيكسيون اللي كيتدخلوا فاش في لا برودكسيون ولا البروسيس دو برودكسيون ديال واحد البرودوي. مزيان نعطيو مثال. دونك ملي نجي نقول باللي بغينا نصاوبوا لا برودكسيون ديال مثلا الخبز،
بيان سور ملي غادي نقولوا بلي الخبز خصو يتصاب اول حاجه خصنا نجيبوا لا ماتير بروميير ملي غادي نجيبوا لا ماتير بروميير اللي هي الدقيق والخميره اكسيتيرا خصنا نخزنوها في ستوك دونك هاد لوبيراسيون غادي يسميها ليا هو ابروفيزيونمون سا مارش حنا او نيفو د لا كونطابيليتي اناليتيك هادشي ديجا لقيناه واجد ولكن باش نعرفوا شكون اللي وجدو سي لو كونترولور دي جيستيون هو اللي كيحدد ليا او نيفو دو لونتربريز شكون هما لي سيكسيون برينسيبو اللي كاينين او نيفو دو لا برودكسيون دو لونتربريز وشكون هما لي سيكسيون اللي هما اوكسيليير اللي كيعاونوا في لا برودكسيون ديال هذاك البرودوي بور لونتربريز. اي entreprise elle cherche toujours à être performante. Ça veut dire quoi؟ انها تحقق الارباح ديالها وتحقق الاهداف ديالها وتحقق لي استراتيجي اللي هي حطات النهار الاول. Donc la performance au niveau du contrôle de gestion se divise en deux, en efficacité de l'entreprise et l'efficience de l'entreprise. نبداو بالefficacité. Lorsqu'on parle d'efficacité, يعني هما les résultats par rapport au but de l'entreprise. Par départ, l'entreprise ملي كتبي تلونسي واحد البرودوي جديد ولا كتبي تلونسي لاكتيفيتي ديالها هي اون جينيرال كتحط بين عينيها دي بوت خصها توصل ليهم مزيان دونك هي او نيفو ديال لو كونترول دو جيستيون تعطيونا اشنو هما الاهداف ديال الشركه اللي بغات توصل ليهم بار لا سويت لو كونترولور دو جيستيون فير لا فان ديال لوبيراسيون كيشوف ليا اشنو هما لي بوت اللي نجحات فيهم لونتربريز بارابور لكوا لي ريزولتا اللي حققات مزيان دونك كنشوفوا شحال من بوت نقدروا نحققوه بارابور لي بوت اللي كنا حاطين او نيفو ديال لا استراتيجي ديالنا او بيان سور هنايا كنشوفوا واش لونتربريز الي افيكاس او بيان نو اي سينو يعني كنحاولوا اننا نرجعوا من الاول نشوفوا شنو هما الاشياء اللي كاينين غلط او نيفو ديال الاستراتيجي ديالتنا وشنو هما لي بوت اللي ما قدرناش نوصلوا ليهم ونحاولوا اننا نبدلوا الطريقه ديالتنا ولا نبدلوا استراتيجي باش نوصلوا ليهم. L'efficience ou les résultats par les moyens utilisés. Ça veut dire quoi? باللي entreprise عندها des moyens اللي هما limités يعني ما تقدرش تديباسيهم لان لا ديباساتهم غتكون عندها واحد البروبليم او نيفو ديال الفينانسمون ديالها يعني واحد الشركه اللي كتستعمل مثلا غير المحرط اليدوي ماشي هي شركه اللي كتستعمل التراكتور وكتستعمل ادوات اللي هي تقنيه جديده سا مارش يعني غتكون لا برودكتيفيتي اون جينيرال غتكون مختلفه بارابور لوطر مزيان دونك حنايا اون طونك انتربريز كنحللوا لي ريزولتا ديالنا سولون لي مويان اللي عندي يعني راه ما يمكنش ليا اننا ندير واحد لا برودكسيون اللي هي اسي فورت sachant que عندي دي مويان اللي عيانين ولا عندي دي مويان اللي هما توتالمون امورتي سي كلير دونك ليفيسيونس كتلعب له العلاقه اللي كتجمع الارباح ديالي مع لي مويان اللي انا بديت بهم. Donc une entreprise performante راها باينه c'est une entreprise efficace et efficiente à la fois. Le contrôle de gestion est un système d'information. كيف système d'information كيف ما قلنا le contrôle de gestion كيكون علاقات ما بين كاع لي سيرفيس اللي كاين au niveau de l'entreprise يعني service commercial service marketing service de gestion service de direction générale يعني كيجمع كاع العلاقات بحال كنقولوا هو المحور اللي كاين au niveau ديال l'entreprise اللي من خلاله كاع لي دوني شيفري اللي كتحتاجهم l'entreprise كتلقاهم عند الكونترولور دو جيستيون. مثلا لو ماناجر ديال l'entreprise بغاو انه يوغمونتي من لو شيفر دافير ديالو دونك خصو يعرف اش لي مويان اللي عنده ويعرف لي كاباسيتي اللي كاينين اي بور سولا خاصو دي شيفر خاصو دي ستاتيستيك دونك لي ستاتيستيك خصهم يكونوا توجور عند لو كونترولور دو جيستيون سي بور سا كنقولوا لو كونترول دو جيستيون est un système d'information. قبل ما نلونسيو البروغرام ديالنا اللي بنخدمو به او نيفو ديال البلاي ليست خصكم تعرفوا بلي الكونترولور دو جيستيون خصو تكون واحد النظره للمستقبل بعيده مزيان. غتقول لي شنو كينفعنا حنا هادشي ردوا معايا البال او نيفو ديال الكونترول جيستيون راه ماشي الحساب كي كونط توجور ولكن حتى سكون ابل لاناليز ديالك عماش كيف ما كنتو كتشوفوا او نيفو ديال اس 4 لاناليز فينونسيير لاناليز فينونسيير كيف ما لاحظتوا في الامتحانات يعني راه ما كيبازيش لنا على الحساب ولكن لا بلوبار دي طون كيبازي ليك على لي كومونتير اللي كتحط ولا ديسيرتاسيون اللي كيطلب ليك او نيفو ديال لاناليز فينونسيير سي لو ميم شوز بور الكونترولور دو جيستيون. لو كونترولور دو جيستيون خصك تكون عندك واحد النظره انك تاناليزي لي شوز اي دو دوني سكون ابل دي ديسيزيون اللي يكونوا كونفورتابل بور لونتربريز يعني راه هنايا فاش كنكونوا نهضروا على كونترولور دو جيستيون ما كنهضروش على واحد غير شاد
كالكولاتريس وتيحسب وتيضرب وتيقول راه صافي راه انا مزيان. لا، خصو تكون عندك واحد النظره وتعرف اشنو بغيتي وشنو الحوايج اللي كتقلب عليهم وكيفاش تحل المشاكل اللي عندك. هادشي يقدر ما يبانش لكم او نيفو ديال هاد لا ماتيغ هنا في السيمستر 6، ولكن سويي سيغ سيغتان باللي الا درتي من بعد واحد الماستر دو جيستيون سويي سيغ سيغتان ما غاديش تبقى تحتاج الحساب 100%، ولكن غادي يولي هو و لاناليز قاسمين، ويقدر كاع لاناليز ديباسي يوصل 60% اناليز و 40% كتبقى لك هي الحساب. علاش؟ لانه دابا في الوقيته اللي حنا كنهضروا فيها كاينين دي سيستيم دانفورماسيون هما اللي كيدوزوا الحساب وهما اللي كيكدوا كلشي، يعني ما كيبقى عليك انت غير لا بريز دو ديسيزيون. دونك شير ايكونوميست، البروغرام اللي غادي ان شاء الله نحاول انني نخدموا معكم او نيفو ديال هاد البلاي ليست غادي يكون من البروميير فيديو هي هذه اللي حنا دابا فيها. دونك سكي كونسير لا كونترول دو جيستيون، لي زوبجيكتيف ديالو و سكون ابل لو بوت دو كونترول دو جيستيون. au niveau ديال الشابيتر الثاني ان شاء الله غادي نتكلموا على لا جيستيون دو كو. صا مارش لا بلوبار au niveau ديال لي جروب اللي كاين au niveau de la faculté يعني راه كنعرفوا تقريبا لو كو كومبلي اي لو كو بارسيال. صا مارش يعني لا بلوبار ما عمرهم شافوا لو كو سبيسيفيك، لو كو فاريابل، ميثود دايركت كوستينغ اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي ميثود داناليز اي دو كالكول دو كو au niveau de l'entreprise اللي غادي نعرفوهم au niveau de contrôle de gestion. صا مارش ما فيهم غنشوفوا لي كو، نشوفوا لي سيكسيون اناليتيك، غادي نشوفوا لا ميثود دي دايركت كوستينغ. au niveau de la démarche prévisionnelle, donc au niveau de la démarche هنا غادي نشوفوا ce qu'on appelle le budget de trésorerie. Ça marche يعني notion du budget et en général غادي نخدموا على comment établir le budget général de l'entreprise. Ça marche يعني غادي نشوفوا فيه soit le budget des ventes ou le budget des achats ou le budget de TVA, etc. Donc à كلهم ان شاء الله غنشوفهم des playlists avec des exercices toujours et leçons corrigés. Au niveau du chapitre 4 غادي نشوفوا le suivi des réalisations. Ça veut dire quoi? C'est ce qu'on appelle la détermination des coûts préétablis et l'analyse des écarts. بالنسبه كاين دي جروب اللي كاين جروب ماشي دي جروب، كاين جروب اللي قراو au niveau ديال les écarts. Ça marche au niveau de la comptabilité analytique. Donc غادي غتكون ان شاء الله لي شابيتر غادي تكون جوهم شويه سهله لانهم عارفين au niveau ديال les écarts. Le principe en général اللي هو انني كنشوف لا رياليزاسيون ديالي ولا بريفيزيون ديالتي لا فرق اللي بيناتهم، واش انا اون كا فافورابل ولا اون كا ديفافورابل. بار لا سويت او نيفو ديال هذا الشابيتر هادي غادي établir ce qu'on appelle le tableau de bord. Le tableau de bord كيجمع ليا l'ensemble ديال لي بوت d'entreprise اللي كتقلب ا رياليزي كيف ما قلنا في الاول تاع لا فيديو. Et pour réaliser des vidéos شنو هما le mécanisme اللي غادي نستعمل، شنو هما لي زوتي اللي غادي نستعمل vers la fin واش انا وصلت لهذاك الهدف ديالي ولا ما وصلتليش. دونك هذا هو الميسيون ديال التابلو دو بور. Et bien sûr à chaque chapitre ou à chaque notion هضرت عليها دابا غادي يكون معها واحد ديكزيرسيس اكسبليكاتيف اللي كيبين comment on calcule et bien sûr avec des commentaires اللي غادي تحتاجوهم ان شاء الله au niveau ديال ce qu'on appelle يا اما لي زيكزام ولا كيف ما كنقولوا لي كونكور ديالكم. يعني ملي تهضر على لي كونكور تهضر على الناس اللي غادي يدوزوا لو ماستر ديالهم. صا مارش لانه au niveau ديال الماستر لا بليبار دي طون كتحط لكم الكونترول دو جيستيون، ما كتسماش كونت اناليتيك وكتسمى كونترول جيستيون لان كيف ما قلنا الكونترول جيستيون كتجمعهم كاملين كونت اناليتيك كونت سوسيتي كونت جينيرال اكسيتيرا. اي بيان سور فيغ لا فان ان شاء الله ملي غادي نساليو البلاي ليست دونك غادي ندوزو باش نتنصحوا على زيكزامان اللي كاينين باش تاخذوا فكره عامه على الكونترول جيستيون ولا الامتحان كيفاش كيدوز الكونترول جيستيون et comment bien répondre et avoir une bonne note au niveau du contrôle de gestion. دونك à ne pas oublier ان شاء الله à chaque semaine غادي يكون يا اما 3 حتى 4 ديال لي فيديوهات au niveau ديال الكونترول جيستيون كيف يعني غادي نمشيو دقه حتى نساليو هاد لا ماتيير. دونك بروغرام ماشي ترو شارجي يعني دي شوز اللي هما غتكونوا ديجا شفتوهم يعني غادي يجوكم ساهلين، دي شوز اللي باقي غادي يكونوا لكم جداد. دونك انا غادي نحاول انني ما نفلت حتى شي حاجه ونخدم على كاع الحوايج اللي غادي يخصوكم au niveau ديال الكونترول دو جيستيون. سكي دوموندي دو فو une chose simple اي حاجه ما فهمتوهاش بيان سور لي كومونتير حاولوا انكم الماكسيموم بوسيبل اي حاجه شفتوها وما فهمتوهاش يسيفي دو مو كونتاكتي au niveau ديال لي كومونتير ولا au niveau ديال الباج فيسبوك. سي نورمال يعني كتصيفطوا لي الميساج ولا تكتبوا لي الكومونتير وانا غنجاوب عليه. الا كانوا دي زيكزيرسيس جو بريفير بيان انكم تصيفطوهم ليا باش كومسا انني نحاول انني نخدمهم معكم ونصيفط لكم كوريجي ولا نصور لكم كوريجي. سا ديبون على الديسپونيبيليتي اللي عندي. Ça marche. Bien sûr حنا معكم هنايا au niveau ديال هاد لاشين ان شاء الله غير باش تفاليديو باش تاخذوا une bonne note vers la fin.
جيسبر بيان انني نكون ما طولتش عليكم وانني ما غاديش نبقى تنطول عليكم انه لي فيديو ديالي يكونوا في المستوى وانكم تكونوا satisfait par المحتوى اللي كنعطيو. Donc ce que je veux vous dire que yes we can et n'oubliez jamais que yes we can واننا غادي نقدروا نفاليدي. ومن هنا لتما كنقول لكم السلام عليكم.